تسناو، يعني غادي نحط لكم التسجيل من بعد، تقدروا انكم تدخلوا ليه من بعد. غنخلي لكم ال live مسجل بطبيعة الحال. علاش درتو live؟ لانه بطبيعة الحال les reels ما يمكنش ليا نهضر فيهم بزاف، alors يمكن خصني ندير live عاد نبوستيه عندي هنا في انستغرام. ولكن على العموم كما كنت وعدتكم يوم السبت على انني غادي نشرح لكم واحد الطريقة تقدروا تبداو بها بلا راس مال. بزاف ديال الناس كيقولوا لي عافاك بغينا نبداو شي domaine وما عندناش راس المال. alors الطريقة اللي غادي نعطيك واحد الطريقة اللي هي ذكية جدا واللي تقدر تبدا بها واللي تقدر انك تدخل بها واحد المدخول اللي بطبيعة الحال من بعد ان شاء الله نشوفوا كيفاش نقدروا اننا نديفلوبيو. alors قبل زعما سمحوا لي، قبل ما غنبدا الشرح ديالي خاصني نعطيكم واحد الجملة باش تفهموها معايا، ومن على هذه الجملة هذه غادي نبنيو الدرس ديال اليوم. 0 درهم، ما تحتاج لا درهم لا جوج، 0 درهم. غادي شوف اي حاجة كنهضروا فيها على راس المال، الا بطبيعة الحال كاين اما راس المال المادي وكاين راس المال المعنوي. هذه غتحتاج منك راس مال معنوي. اشنو هو راس مال المعنوي؟ هو اولا الصبر، ثانيا الاجتهاد، وثالثا الخدمة. صافي، هادشي اللي غادي تطلب منك، ما غاديش تطلب منك حتى درهم من جيبك ما غادي تحطو. دابا غير سمعني الله يرحم ليك الوالد. la méthode شنو هي؟ قلت لكم قبل ما نبدا la méthode خصني نشرح لكم واحد الجملة. تيقول لك بما ما كاينش واحد ال produit ولا واحد ال service ما كيتباعش، ما كاينش produit ولا service ما كيتباعش. اي produit ولا اي service كيتباع، خاصك غير تستهدف la niche اللي انت غادي تهتم بهذاك ال produit ديالك. وعليه فمثلا الا خدينا مثال، نفرضوا مثلا عندنا واحد كنبغي نعطي هذا المثال، المهم عندنا واحد ال jante par exemple ديال الرانج روفر SVR، jante SVR ساويين واحد 20000 درهم، ولا jante ديال المرسيدس ساويين واحد 20000 درهم حتى هما ولا 15000 درهم، ومشيتي بغيتي تبيعهم ودخلتي لواحد ال groupe فيسبوك ديال الداسيا وقلتي لهم مثلا، ولا ديال رونو ولا ديال سكودا ولا، وقلتي لهم بغي ها هما jantes بغيت نبيعهم، هاد ال jantes هادو دايرين 10000 درهم، حتى واحد ما غيشريهم من عندك. علاش؟ لانه انت داخل ال groupe اللي ال niche ديالو ما غادي، الناس ما عندهمش المرسيدس وما عندهمش الرانج باش يشريو من عندك هذاك ال produit، وما غاديش يقدروا وما غاديش يعيروا هذاك ال produit اللي غادي تعطيهم، لان ال produit اللي غادي تعطيهم tout simplement غالي عليهم. اولا ما غيعرفوش ثمنه، ما غيعرفوش مثلا راه ال jantes دايرين 20000 درهم وانت بغيتي فيهم 13000 درهم، اذا راه الهوته هذه ما غيقدروش هذه المسائل، لانك انت مستهدف واحد ال niche لا علاقة. ولكن الا مشيتي لواحد ال groupe ديال الرانج روفر ولا واحد ال groupe ديال المرسيدس وحطيتي هذوك ال jantes اللي دايرين 20000 درهم، 13000 درهم، بزاف الناس غيبغيو يشريوهم من عندك. هذا هو المبدا. اذا دابا la méthode، سمعوني مزيان، كنت شرحت لكم، الناس اللي ما شافوش les stories يقدروا يرجعوا les stories غتلقاهم à la une. كنت شرحت لكم واحد الموقع سميتو hacksnation.com، وهذاك الموقع ديال hacksnation.com فيه بزاف ديال الكورسز اللي ساويين الفلوس في مجموعة من المجالات، ماشي غير في العمل على الانترنت. بزاف منكم راه حطيت في ستوريات الا متبعين، بزاف ديال الناس اللي كانوا تيقلبوا على ستوريا، تيقلبوا على produit، تيقلبوا على كورسز مثلا في ال civil engineering ولا كل واحد فاش كان تيقلب، ودوك les cours غاليين ولقاوهم تمايا فابور. دابا الفيلم اشنا هو اللي غادي دير؟ سمعني مزيان، غادي تمشي لهذاك ال site وغادي تيليشارجي شي formation اللي ساويه الثمن. اي formation تما راه غادي تلقاها شحال ساويه، غادي تلقى ال formation، سير الا ما حاطينش الثمن سير قلب على الثمن ديالها وغتشوف الثمن ديالها. مثلا غتلقى formation ديالها واحد 20000 درهم ولا 10000 درهم، غادي تيليشارجيها. كيفاش غنتيليشارجيها؟ راه شرحت لك كيفاش تيليشارجي، حتى هي راه كاينه في à la une في ستوريات. alors غادي تيليشارجي هذوك الكورسز، من بعد اش غادي دير؟ غادي تابلوديهم عندك، غادي تابلوديهم عندك، ومن بعد اش غدير؟ غتمشي للجروبات في الفيسبوك. انا عطيتك مثال جروبات في الفيسبوك، عندك انت مثلا ناس groupe ديال ال dropshipping او لا ال civil engineering او لا هذا، غتدخل عندهم تما وغتقول لهم انا عندي ال course الفلاني الفلاني اللي يساوي 2000 دولار، انا تنوفروا لكم ب 20 دولار، اللي بغاة يكونتاكتيني privé. الناس غادي يبداو يجيو عندك، غيقولوا لك اخويا، غيقول لك yes I'm interested، لان ال course تساوي 2000 دولار هو خصو يشريه الا بغاة. انت راه جاقرو وعارف اللي نجاقرو، غادي تشدو تمايا وغادي تقول ليه 20 دولار صيفط عليا PayPal وانا غادي نعطيك الكورسز. خويا 50 واحد غتجمعهم، راه ما يمكنش ما تجمعش 50 واحد، غير 30 واحد راه ما يمكنش ما تجمعهاش. وغا 10 الناس ما يمكنش ما تجمعهمش. الا داير $50 للواحد راه هي $500، هي 100,000 ريال. 100,000 ريال غتبدا بها اي مجال، من غير الا كنتي غادي تمشي par exemple دير dropshipping ولا هذا، هذيك هضره اخرى. ولكن 5000 درهم راه كافيه باش تبدا شي مجال. Alors غادي تعطيه، غيدوز لك الفلوس، غتعطيه lien، غادي télécharger وغتبقى تدير هكا في الجروبات. اي groupe غادي تمشي تقول لهم عندي واحد ال cours ساوي طان طان طان، ها هو ب $10، ها هو. هذوك الناس عارفين القيمة ديال ذاك ال cours. ولكن ما ديرش الخطا اللي هضرنا فيه على ال jantes المرسيدس. ماشي انت groupe ديال ال civil engineering ولا شي خربيقه ولا ال big data ولا، وغتمشي تحط لهم groupe تقول لهم راه عندي cours ديال ال dropshipping، راه حتى واحد ما غادي يديها فيك. غتمشي للجروبات اللي غادي في ذاك التخصص، الكورسات اللي انت لاقي في هاكس نيشن. هاد la méthode راك ما خاسر فيها حتى وزه. يقدروا شي ناس غيقولوا لي واش هاد الشيء حلال؟ لا هذا حرام. لا، شوف اخويا، الله يرحم ليك الوالدين، حلال ولا حرام راه انت كتكراكي. ما عمرك ما خدمتي بشي حاجة ما مكراكياش. راه حياتك تخدم بال crack، راه ال crack حرام. باش نكونوا واضحين، الا بديت تبدا تدقق لا crack ولا هذا، كورسات راه محطوطين فابور، انت غتهزهم غادي تبيعوهم. السلام عليكم. القلب فين كاين؟ هو واش انت كتعرف منين تجيب ولا ما كتعرفش؟ هو ما كيعرفش، انت كتعرف، انت كتبيع ليه. صافي، يلا، وهذا الشيء اللي كاين في هاد la méthode هذه. نتمنى انكم استفدتوا. المهم هاكس نيشنز راه هاكس نيشن و la méthode ديال الميجا رانا شارحه، راه عندي حتى هي، راه كلشي غتلقاوه في الاليرت.